يا رب تكونوا النهارده قاعدين كده في مكان هادي ومجهزين فنجان قهوة سخن، لأننا النهارده هنفتح موضوع من العيار التقيل. تبقي لسه متجوزة جديد ولسه ما قلتيش يا هادي وتلاقي الناس من أول أسبوع، مش هنفرح بيكوا بقى؟ طيب خلاص، ربنا كرمكم وجبتوا طفل، الدنيا هديت؟ لا، تلاقي بقى نفس الناس بدأوا حملة جديدة. ألا مش هتجيبي له أخ؟ حرام يبقى واحد كده. ده انت رزل قوي يا اخي، وانت ايش اخشاشك يا اخي، وانت ايش حشرك يا اخي. يعني ايه يا جماعة؟ يعني مفيش وقت ناخد نفس ولا نرتب حياتنا؟ كل حاجة لازم تبقى تحت إشراف عائلي؟ خلاص حياتنا بقت مسلسل والجمهور عايز يشوف الحلقة اللي بعدها. يسعد مزاجكم وحلقة جديدة من برنامجنا على السبرتية. كلنا عارفين ان اهلنا بيحبونا وعايزين مصلحتنا، بس ساعات الحب ده بيتحول لضغط كبير جدا، خصوصا علينا احنا كستات. وبمجرد ما بنتخطب تبدأ التدخلات. هو انتوا اتأخرتوا في الجواز ليه؟ هتكتبوا الكتاب امتى؟ طيب خلاص اتجوزنا نسكت؟ لا طبعا، نبدأ بقى في فقرة هتجيبوا بيبي امتى؟ تيجي بقى بعد اسبوعين من الولادة نايمة بالعافية بسبب السهر مع البيبي، تلاقي حماتك تقولك ما تجيبي له اخ كده ويلعبوا مع بعض ويبقى سنهم قريب من بعض. طب يا جماعه احنا مش روبوتات، والضغوط النفسيه دي بتاثر على نفسيتنا بشكل رهيب. وبدل ما يستمتعوا بالبيبي تلاقي نفسها بتسمع جمله واحده في كل زياره: مش هتجيبي له اخ قريب؟ حرام الواد يبقى وحيد، خلي الولاد ورا بعض علشان تخلصي بدري. ايه تخلصي بدري؟ هو احنا في سباق؟ الموضوع ما بيبقاش واقف على الكلام بس، لا ده اوقات الاهل بيعملوا تحالف. كل ما تقول عايزه تستنى شويه عشان جسمها يرتاح او عايزه تعيش مع جوزها من غير ضغوط، تلاقي حد بيقول لها ضغوط ايه يا بنتي؟ خاوي الواد يا بنتي، ده كله خير خير، الولد محتاج اخ. طيب ليه كل ده؟ ليه حياتنا مفتوحه كانها مشروع عائلي؟ المشروع ما بين طرفين بس. بصوا التدخلات دي ليها تأثيرات كتير جدا، وساعات بتوصل حاجات ما بنبقاش واخدين بالنا منها. الست بتتحمل ضغط كبير جدا في الحمل والولادة وتربية الأطفال. لما تضيف الكل ده ضغط العيلة بيبقى الموضوع فوق طاقتها. ساعات الزوجة بتلاقي نفسها في مواجهة مباشرة مع حماتها أو الزوج مع والد زوجته، وكل ده بسبب التدخلات. إحساس إن حياتك مش ملكك وإن كل خطوة لازم تكون بموافقة عائلية، ده بيجيب إحباط. طب يا ترى إيه الحل؟ نتصرف إزاي لما نلاقي اللي حوالينا شايفين إن حياتنا مشروع جماعي؟ دي بقى أهم خطوة، لازم أنت وجوزك تكونوا على نفس الصفحة. اتفقوا إن أي قرار يخص حياتكم أو ولادكم يكون مشترك بينكم وبس. ولو حد قال مش هتجيبي له اخ، ممكن تردي كده بابتسامه وتقولي والله لسه بنفكر، لما نقرر اكيد هتعرف. مش كل حاجه تتقال وتتناقش مع العيله، في حاجات تخص الزوجين بس. لو لقيتي الحوار زاد عن حده غيري الموضوع. مش محتاجة حاجة يعني. الراجل بقى ليه دور كبير جدا هنا، لازم يبقى داعم لمراته ويعرف ان هو لما يقف معاها ده هيقوي علاقتهم. وفي الاخر ما تنسيش ان حياتك هي ملكك، القرارات اللي بتخصك لازم تكون من احتياجاتك ورغباتك، مش من ضغط الناس حواليكي. في النهاية يا جماعة كل واحد فينا عنده حياة مليانة تحديات، احنا مش محتاجين حد يزود علينا الضغوط دي ولا يقرر بدلنا احنا المفروض نعمل ايه. حياتك اختياراتك وسعادتك، خلي كل قرار جاي من قلبك واتفاقك مع شريك حياتك. احكولي في الكومنتات ايه اكتر موقف حصل معاكم والتدخلات فيه كانت زيادة عن اللزوم، واكيد لو عايزين موضوع نتكلم فيه شاركونا بيه. خلي دايما فنجانك جاهز علشان نبدأ قعدة مش هتنسيها على السبرتاية. ودمتم رايقين.